السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أعزائي التلميذات، مرحبا بكم في حصة أخرى من دروس الأولى إعدادي. الدرس الخاص بالتنفس في أوساط مختلفة، la respiration dans différents milieux. شفنا la mise en évidence de la respiration chez les êtres vivants، الكشف عن التنفس عند الكائنات الحية. ثم مرينا les organes respiratoires et le lieu des échanges gazeux، الأعضاء التنفسية ومكان حدوث التبادلات الغازية وكيفاش كيتم هذا التبادل الغازي، comment s'effectue l'échange gazeux. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا la respiration، comment s'effectue la respiration chez le criquet et les organes respiratoires du criquet. نشوفوا الصور اولا بلا ما نقراو الملخص. عندنا اولا الحركات اللي كتقوم بها الحركه التنفسيه لي موفمون ريسبيراتوار شي لو كريكي. كنلاحظوا البطن ديالها، كنركزوا على البطن ديالها pendant la respiration. Il fait deux mouvements، l'abdomen gonflé et l'abdomen dégonflé. أي البطن ينتفخ ثم يتقلص حجمه. ملي كنشوفوا البطن ينتفخ هذيك لانسبيراسيون، إذا الجرادة دخلت الهواء للبطن ديالها أو الجسم ديالها. وملي كنشوفوا البطن تقلص يعني الجرادة خرجت الهواء من الجسم ديالها أو من البطن ديالها. دونك غادي نركزوا على البطن، لابدومين شي لو كري. إلا حاولنا نركزوا ولا نكبروا الصور أو نركزوا مزيان، عندها دي سيغمون. l'abdomen se compose des segments. Au niveau des segments, il y a des orifices respiratoires qui s'appellent les stigmates. عندها واحد الثقب اللي كتسمى لي ستيغمات. عندنا واحد الرسم كيوضح هاد لي ستيغمات. هادو لي ستيغمات هما من تما كيدخل الهواء ومن تما كيخرج الهواء. الهواء اللي كيدخل كيتسمى ليغ انسبيري، اي الهواء اللي كيخرج كيتسمى ليغ اكسبيري. الا بغينا دابا نمشيو نشرحوا البطن ديال الجرادة باش نوضحوا اكثر الاعضاء التنفسيه عند الجرادة. اذا الطريقه باش كنشرحوه داخل الماء باش دوك الاعضاء يرفعهم الماء ويوضحوا لان سوسون دي زورغان تري فراجيل، يمكن يتقطعوا، يمكن اذا كيتم التشريح بواحد الدقه وواحد الهدوء وواحد الضبط باش يبانوا الاعضاء بواحد الطريقه واضحه كما كتشوفوا الصوره. وهاد الاعضاء اللي كيبانوا سوسون دي تخاشي تراكيول كي سون غوليي افيك لي ستيغمات، اذا الانطلاقه ديالهم هادوك الثقب ومن تما كينتشر داك الهواء وسط الجسم ديال الجرادة. عندنا واحد الصورة رسم تخطيطي للجرادة أو الحشرة كيوضح لنا هذا الشبكة القصبية اللي كاينة وسط الجرادة. يعني عندنا لي ستيغمات، واحد لوغيزو تراكيان، وعندنا لي ساك ايغيان. إذا فهذا هو الجهاز التنفسي عند الجرادة. دابا نشوفوا الداخل ديال الجرادة، البطن وسط التفاصيل على حسب المستوى الاولى اعدادي فقط. اذا كنشوفوا الصوره على اليمين وعلى اليسار، الصوره على اليمين كتبين لنا واحد رسم تخطيطي مبسط فقط. عندنا واحد لوغيفيس اللي هو ستيغمات، وعندنا واحد ان غيزو، واحد الشبكه قصبيه كاين تخاشي تراكيول وكتوصل حتى لي ميسكل. الميسكل هو لورغان. دونك الهواء اللي كيدخل اللي هو ريش ان او 2 ترافيرس تو سي كانو وكيوصل حتى حتى اللورغان. كما كتشوفوا الاسهم بالزرق وبالازرق هو ديال الاكسجين والحمر هو ديال السي او 2. عاوتاني السي او 2 كيدير العكس، ملي كيطرح هذاك العضو السي او 2 او الخلايا كيدير لانفيرس. اذا كينطلق من العضو تراكيول ثم تخاشي ثم كيخرج مناش يسوغ باغ لي ستيغمات. هنايا هذا هو الطريقه باش اذا بوندون لانسبيراسيون l'air entre l'air riche qui est riche en O2 entre par les stigmates, puis traverse ce réseau trachéen, il arrive au niveau de l'organe. Lorsque l'organe rejette le CO2, l'air devient riche en CO2 وكيدير l'inverse كينطلق من العضو كيخرج par هذاك l'orifice اللي هو الفسحه التنفسيه اللي هي ستيغمات. هذا هو الشرح المبسط. الأسئلة هنا جاوبنا عليهم مسبقا. دو كوا سو كومبوز لاباري ريسبيراتوار دو كريكي، باش كيتكون الجهاز التنفسي عند الجرادة. كي لي لو رول دي ستيغمات، الدور ديال هاد الفتحات هادو. اي لو ريزو تراكيان، الجهاز القصبي. اكسبليكي كومون سيفيكتو لي زيشانج ريسبيراتوار شي لو كريكي، كيفاش كيتم هاد التبادل حنا قلنا دابا. كي لي لو تيب دو ريسبيراسيون شي لو كريكي، نوع التنفس عند الجرادة. Premièrement,
L'appareil respiratoire du criquet se compose de الأعضاء بالبيض ستيغمات تخاشي تراكيول ساك الفيولير. هادو هما الأعضاء ديال الجهاز التنفسي عند الجرادة. يعني ما كاينش الرئتين، ما كاينش هذاك الأعضاء اللي كنشوفهم عند الإنسان. بالنسبة للستيغمات، لو رول دي ستيغمات اللي هما ce sont des orifices قلنا فتحات permettent l'entrée et la sortie de l'air كيسمحوا لنا باش يدخل الهواء ويخرج الهواء. لو رول دو ريزو تراكيان يعني الدور ديال الشبكة القصبية il permet la circulation يعني تما كيسيركولي وكيتحرك هذاك الهواء اللي كيدخل والهواء اللي كيخرج. قلنا il permet la circulation directe de l'air vers les organes يعني الهواء اللي دخل كيمشي نيشان مباشرة للعضو مثلا لي مسكل، والهواء اللي كيخرج كينطلق من العضو وكيمشي لبرا الخارج الجسم ديال الجرادة. دونك المكان فين كيتم التبادل هو لي زورغان على مستوى لي زورغان entre اش entre l'organe et l'air qui se trouve dans les trachéoles l'air مباشرة. troisièmement l'air pénètre par les stigmates كيدخل عن طريق هذوك الفتحات dans le corps de l'insecte ديال الحشرة. الجرادة كتمثل الحشرات كلهم puis circule يعني يتحرك هو داخل الشبكة القصبية dans un réseau de trachées et trachéoles jusqu'aux organes aux cellules يعني حتى كيوصل للعضو أو الخلايا. كي utilise لو O2 يعني كي ياخذوا من الهواء O2 كما شفنا في الفقرات ديال التبادلات الغازية puis rejette le CO2 كيطرحوا ال CO2. هذا ال CO2 كي traverse le sens inverse de O2 يعني هو كيدير عاود المسار العكس ديال O2 et sort par les stigmates كيخرج عبر الفتحات التنفسية. donc quatrièmement la respiration chez le criquet c'est une respiration trachéenne تنفس قصبي. comme conclusion استنتاج اللي يمكن نستخلصوه من هذا ديال الجرادة، عند الجرادة un échange chez le criquet un échange direct un échange gazeux direct se produit entre l'air et les organes. يعني بين الجرادة واحد l'échange gazeux direct ce qui permet l'enrichissement des organes en dioxygène et de débarrasser de dioxyde de carbone. يعني الأعضاء مباشرة كتاخذ من الهواء الأكسجين وكتطرح في الهواء le CO2. Le criquet a une respiration trachéenne. عند الجرادة واحد التنفس اللي هو قصبي. هذا هو الخلاصة ديال التنفس عند الجرادة. كاين اختلافات كبيرة والكلمات المهمة اللي موكلي عنده بالأحمر ممكن نزيدو شي وحدين اخرين بالاحمر يعني نشير ليهم يعني في المراجعه ديالكم تعاود تركزوا على كلمات اخرى اللي مهمه اللي يمكن نراجعوها. واللي شي ما راك شفتوها عاود راجعوا الفيديو غتلقاو الاجوبه على الانشطه اللي عندكم.